صباح الفل، ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ النهاردة لازم نتكلم عن حاجة مهمة جدا اسمها الاسترخاء والترفيه. الاسترخاء والترفيه او الترفيه اللي بيسبب الاسترخاء. لازم نفصل، احنا طول النهار بنفضل شغالين في عجلة، في قطر ما بيقفش. تمام. فاحنا لازم نفصل ازاي؟ ان احنا نعمل نشاط يفصلنا، وغالبا النشاط ده يبقى هو ان احنا نلعب. يعني نيجي في البريك نلعب، نيجي في نخلق نشاط بيننا وبين الناس اللي موجودة في الشغل. يعني لو احنا مثلا اتفقنا ان احنا نلعب كورة، نتفق نلعب كورة. ايه المشكلة من نلعب كورة؟ لما نلعب كورة مع بعض او نروح نلعب في نادي بالليل مع بعضينا، بنكسر الحاجز التلجي اللي بيننا وبين بعض. بنيجي تاني يوم بنتعامل بشكل افضل. واصلا من فن الادارة انك لما تخلق مشاكل بينك وبين الناس، وبعد كده المشاكل دي تتحل، بيبقى في كده حاجز التلج اللي بينكم بيتكسر. فالحاجز ده لازم تخلقه انت بشكل لذيذ، او تعمل مشاكل دي بس ما تبقاش في الشغل بشكل لذيذ، بطريقة تانية اللي هي ايه؟ ان انت في الكورة هتتخانق، كده كده هتتخانق. فلما تتخانق، اتخانق في الكورة بحيث انت تيجي في الشغل تكونوا طلعتوا انتوا الاتنين الطاقة بتاعتكم وبتتعاملوا بسلاسة. طيب انت دلوقتي ده بالنسبة للكورة. انا ما بتكلمش من الكورة بس، يعني انا في شركة من الشركات كان عندنا تنس طاولة. كنت كل يوم أروح أشوف الناس في البريك بيجي يلعبوا إيه 10 دقايق ربع ساعة في التنس. أنا كنت ببص لهم كده باستهزاء. إنما لما جيت ألعب زيهم في كل يوم 10 دقايق، بقيت أطلع الشغل أكمل شغلي بطاقة مش طبيعية. أنا بقول لك ليه 10 دقايق ربع ساعة؟ عشان أنت جوه الشغل ممكن تبقى عرق وكلام من ده، لكن بره الشغل الكورة أنت بترجع تستحمى وتاخد دش والكلام ده كله. ف الكورة أو الاسترخاء عم بشكل عام خلال الأسبوع بيجدد نشاطك. تجديد النشاط ده بيخليه عندك طاقة إبداعية ومش طبيعية. بيخليك دايما عايز تدي أكتر. بيكسر عندك التعب النفسي والقلق اللي ممكن يسبب لك أمراض. لأن المرض النفسي، تمام، أو الأمراض الجسمانية بتيجي أساسا من الأمراض النفسية. لما يبقى عندك قلق وخوف دايما، بتزيد عندك الأمراض الجسمانية. أول ما بتحل القلق والخوف ده عن طريق انك بتكسره بالترفيه والاسترخاء، بتحل مشاكلك بطريقة يعني سحرية. جرب وقول لي. لو عجبك الفيديو لايك وشير، وما تنساش سبسكرايب. صباح الفل.